بسم الله الرحمن الرحيم. مرض السل هو يعني ما يصطلح عليه مرض التبركلوز، هو مرض يعني شائع عالميا، يعني كنوصلوا تقريبا 9 مليون حالة يعني في العالم، وهو من أسباب طبيعة الحال الرئيسية ديال الوفيات. من مرض السل كما كنعرفوا جميع يعني مرض يعيق التنمية الاقتصادية والاجتماعية. البلاد ديالنا في المغرب كنوصلوا من 27,000 حتى 28,000 حالة سنويا. هذه الحالات مشخصة، مع العلم على أن كاين حالات اللي مع كل أسف ما كيبقى المرض في الجسم، ولكن ما تيتصلوش المرضى بالمستشفيات، ما تيتصلوش المراكز الصحية، ما تيتمش التشخيص ديال المرض. وهذه هي الخطورة ديالو. هذا الشيء كيجعل أن المرض كيبقى عند واحد الشخص معين حتى تيموت به، وفي ذاك الفتره فاش عنده المرض ديالو يمكن ينقلوا للاشخاص اخرين اللي كيعيشوا معاه في نفس المنزل او في نفس الشقه. لان كنعرفوا ان مرض السل يعني السبب ديالو هو واحد البكتيريا بيكا باسيل دو كور. هذه البكتيريا هذه كتنتشر عن طريق الهواء، يعني ان مريض بمرض السل كيتنفس، كيخرج داك البكتيريا الهواء مخلطه باللعاب، وداك اللعاب يعني بلابس كيسموه بلابس تيمشيو للشخص اللي كيتكلم معاه المريض او اللي بالجوار ديالو، وداك الشخص الاخر تيستنشق هذه البكتيريا هذه. البكتيريا كتدخل الجهاز التنفسي وكيمكن يوقع يعني المرض، يمكن يحدث المرض، مع العلم على ان المناعه كتلعب واحد الدور كبير. كاين الناس اللي كيعيشوا مع هاد المرضى هادو وما كيتصابوش بهذا المرض هذا لان عندهم مناعه. المناعه الحمد لله. البرنامج ديال التلقيح في المغرب برنامج التلقيح في المغرب دخل فيه التلقيح ضد مرض السل. كنا في المغرب الحمد لله دايرين هذا التلقيح ديال مرض السل، والعلامات كتكون بطبيعه الحال في الكتف البي سي جي في الشهر الاول بعد الولاده، وهذه مهمه جدا. بعض الاشخاص قليلين جدا ما تيخضعوش لهذه التلقيحات وكيكونوا معرضين لهذا المرض هذا. اذا مرض السل كيدوز عن طريق الهواء. كاين طريقه اخرى باش كيدوز مرض السل بطبيعه الحال، هي من الحليب مثلا. الحليب ديال البقره مصاب الضرع ديالها بمرض السل او كيتصاب او اللحم ديالها هذا كيتكل داك تشرب داك الحليب، او كيتكل داك اللحوم مصابه بمرض السل. هنا كنمروا لمرض السل من نوع اخر، ماشي سل رئوي، كاين سل ديال الامعاء، تبركلوز يعني بيريتونيال. كاين مرض السل يعني لقيناه ماشي غير في الرئه وفي المصارن، لقينا حتى مرض السل في العظام، لقينا مرض السل في الكلي، لقينا مرض السل في لاغط في الطحال. اذا مرض السل يمكن يصيب جميع الاعضاء، وهو اللي معروف عليه انه مرض يعني مزمن وكيمكن يبقى واحد السنين، وهذه الخطوره ديالو في ذاك المده السنين كيمكن يتنقل مرضى اخرين. اذا قلنا تقريبا كنوصلوا 27,000 28,000 يعني حاله سنويه مشخصه. الحالات الغير مشخصه غير معروفه مع كل اسف، واللي هذا الشيء اللي جعل ان وزاره الصحه كدير واحد البرنامج وطني لاسراع باش نقصوا من هذا العدد الحالات ديال مرض السل ما بين 2013 2016. برنامج وطني 2013 2016 تحت شعار طبعا عرفتيوه، جميعا لنسرع قصد القضاء على مرض السل. اش كيصير كما قلنا قبيله؟ الاشخاص اللي في وضعيه هشه، مع العلم على ان بعض الاحياء مدينه فاس يعني فيها الناس كيعيشوا في داخل دار وحده، كاين واحد المجموعه ديال الناس يعني كثار، كاينش الهواء، الوضعيه هشه، التهويه ضعيفه، الاناره الطبيعيه ضعيفه. مع العلم على ان هذا الميكروب هذا هو ميكروب اللي كيموت دغيا، يعني الا ما لقاش الشخص اللي مر له هذا الميكروب بقى في الهواء وكان التهويه وكان الشمس كيموت. اذا الحمد لله مساله بسيطه. اذا حنا كنقولوا ان الشخص اللي كيجلس قدام واحد اخر قل من متر واحد
يمكن له يتقاس اكثر من متر، يمكن له ما يتقاش، لان هذا الميكرو كيبقى دائما ميكرو يعني فراجيل ضعيف، وكيمشي من شخص لشخص قلنا عن طريق ذاك اللعاب. اللعاب تيبروتيجي تيحمي ذاك الميكرو، كيوصل حتى للشخص الاخر وكيتنفسوا، او عن طريق الحليب، عن طريق اللحم. اذا قلنا الاشخاص اللي كيتصابوا هما اشخاص اللي في وضعيه هشه، الاشخاص اللي كيعيشوا في مؤسسات يعني مغلقه بحال سجون، بحال اصلاحيات، وكذلك اللي عند المهاجرين اللي تيمشيو في ظروف يعني خاصه كما كنعرفوا، يعني المهاجرين الافارقه، المهاجرين السوريه، واللي كيمشيو بظروف خاصه، اضافه للمناعه ديالهم كتكون ناقصه ضعيفه، اذا تيكون الجسم ديالهم دغيا كيقبض هذا النوع ديال الميكروبات. كذلك بالنسبه للاشخاص اللي عندهم بعض الامراض بحال VIH، بحال السيدا، هادو ناس اللي المناعه ديالهم ضعيفه جدا لدرجه ان غير مرض الزكام يمكن يقيسهم، يمكن يقتلهم، يعني اسهال بسيط يمكن يقتلهم. بالاحرى ان ملي كيكون يعني مرض السل يعني تيجي تيلقى لو تيران فافورابل، تيلقى الانسان يعني في وضعيه يعني ملائمه باش يتقاسنا بهذا المرض هذا. ما عرفت بالنسبه لمدينه فاس، مدينه فاس يعني كنعرفوا ان يعني البوبولاسيون يعني الاحصاءات الاخيره ديال عدد السكان في مدينه فاس كيوصل حتى ل 1,160,000 تقريبا نسمه، 1,163,000 نسمه. مع للاسف كاين عدد ديال الاسيره في 2014 46 سبيل بالنسبه ل 100,000 ساكنه. هذه كلها باش نبين على ان يعني كاين يعني نقص في صراحه في البنيه التحتيه، اللي وربما دابا الوزاره كتفكر انها تزيد في عدد الاسره بالنسبه ل 100,000 ساكنه، كتزيد بالنسبه لسميت العدد ديال الاطباء والعدد ديال الممرضين في هذا الميدان هذا ديال المرض ديال محاربه مرض السل. جميع المستشفيات، جميع المراكز الصحيه في مدينه فاس كاين اطباء اختصاصيين في الرئه، اختصاصيين في الرئه وخاصين في مرض السل بالاخص. وكاين الحمد لله في بلادنا ان جميع المرضى اللي تم التشخيص ديال المرض ديالهم كياخذوا الادويه مجانا، مع العلم على ان حاليا ما بقاش داك البروتوكول القديم ديال علاج مرض السل ديال 18 شهر، كانت هبطت ل 12 شهر، دابا ولينا 6 شهور. الشهرين الاولى بعد ما يتم التشخيص ديالو تشخيص يعني نهائي، الشهرين الاولى كناخذوا 4 ديال الادويه كلهم كاينين بدواء واحد، وفي 4 شهور الثانيه كناخذوا 2 ديال الادويه كاين هما بدواء واحد. اذا كاين سهوله ديال باش اننا نوصلوا للعلاج، وكاين سهوله ديال تناول الادويه. الحمد لله يعني هادشي ما يمكن له غير يساهم في النقص ديال هذا المرض هذا، وما يكون عنده غير واحد لامباكت بوزيتيف على بغيناك تعطي واحد النداء للناس ما يحشموش، كيحس براسو كيكحل لك شي نداء في هذا الموضوع يتقدم، لان قلتي قبيله الميكروب ساهل باش يتعالج، خصو غير يتعرف. نعم. اذا كما قلت ان مرض السل هو مرض اللي حاليا يعني قديما كان تيخوف. علاش؟ لان التشخيص ديالو كان صعيب وكياخذ واحد الفتره طويله ديال العلاج، 18 شهر فيه يعني الابر فيه يعني معقد. دابا حاليا ان مرض السل ولا بحال جميع الامراض. دابا حنا كنعرفوا كاين ليباتيت سي، التهاب الكبد من النوع السي، كنعرفوا يعني مرض ديال السيده الحمد لله حتى هو راه 3 الادويه هو مرض ليباتيت سي كيتعالجوا، ماشي كنتعالجوا ولكن كنوقفوا الفيروس، ما كنخليوش يولد، كنعسوه. مرض السل كذلك كنا نقضيو عليه نهائيا بتناول الادويه، غير يكون تشخيص المرض يكون مبكر. الناس اللي عنده سعال بطبيعه الحال الاعراض الكلينيكيه يعني الاعراض يعني واضحه، هو ان الانسان اللي كيبدا كتجيه واحد السعال مزمن ما تيبغيش يمشي، فيه واحد تنسميوها واحد التنخيمه، الانسان تيبدا يخرج بعض الافرازات من الرئه ديالو، الافرازات اللي كتكون ملونه وكيكون فيها دم. الا كان الدم سعال دم وكيكون حراره كترتفع في العشيه او في الليل، هذه من الاعراض الكبيره ديال التسلل الرئوي.
في هذه الحاله هذه الانسان طول فيه المرض اكثر من 15 اليوم، خاصه انه اذا كان عنده المناعه ديالو ضعيفه كما قلنا، المناعه ضعيفه تجي من بزاف العوامل وخاصه التدخين. خاصه التدخين كنعرفوا لانه معروف عندنا يعني بعجاله ان الرئه ديالنا والشعيرات الرئويه ديالنا او القصبات الرئويه عندنا فيها شعيرات رقيقه. داك الشعيرات العمل ديالها كتخدم من داخل الرئه الى خارج الرئه، كتضرب من الداخل للخارج، والدور ديال داك الشعيرات كيلصق فيهم جميع المواد الملوثه. جميع المواد الملوثه اللي خارج اللي في الهواء كتلصق في داك الشعيرات، وكاين الجسم كينتج واحد الماده لزجه. اذا الماده اللزجه كتلصق داك الملوثات، كيلصقوا في الشعيرات كيخدموا من الداخل على برا وتيخرجوا داك الشيء في صيفط افرازات اللي كنعرفوها كتخرج. سبحان الله. اذا هاد لي سيل فيبراتين كيخدموا من الداخل على برا، وهما اللي كيلعبوا الدور ديال تنقيه الرئه، كينقيو الرئه. الانسان اللي كيكمي قوه اللي تيكبي يعني اليوم او هذا، داك الشعيرات كيوليو كيخدموا بالمقلوب، تيوليو كيخدموا من على برا لداخل. اذا كيزيدوا يدخلوا داك الملوثات. اذا دخلوا الملوثات الجسم كيعتبر داك الملوثات اجسام غريبه، المناعه كتخدم اكثر من الحق، بالتالي كيوقع داك القصبات الهوائيه كتقصح. اذا هنا بدايه المشاكل، واللي يمكن نمشيو لا المناعه هبطت دوك مرض السل يمكن له يجبر براسو فين يحشش، وبعض النوبات كنوصلوا حتى الامراض السرطانيه لان القصبات الهوائيه قصحت. دونك هذه فرصه باش ان كيوقع مشاكل سرطانيه لا قدر الله. اذا بالنسبه لنا حنا التدخين يعني هو عامل من العوامل، ونطلب الله الخير. شكرا جزيلا.